وصفة النهاردة جميلة جدا، هتنظف الرئة وكمان هتوقف الكحة في 3 أيام. وصفة طبيعية جميلة جدا ومفيدة. بس ما تنسوش كده اللايك والاشتراك في القناة، تدوروني وتشرفوني فيها. القناة حلوة جدا جدا بيكم، وما تنسوش اللايك والشير عشان الكل يستفيد. يلا نشوف الوصفة مع بعض. هاخد معايا كده كنكة، وبعدين هحط فيها نص عود من القرفة، او لو ما عندكيش حطي معلقة صغيرة من القرفة، بس الافضل القرفة تكون عود. وبعدين هاخد معايا حبيتين من القرنفل او المسمار، وبعدين هاخد معايا قشور ليمونة واحدة وهضيفها. وبعدين هضيف كوبايتين من المية، وبعدين هحطهم على البوتاجاز. هحطهم على البوتاجاز كده لحد ما يغلوا واسيبهم 5 دقايق. هسيبهم 5 دقايق كده يغلوا، وبعدين هطفي عليهم زي ما انتوا شايفين كده. وبعدين هنسيبه يبرد شوية، وهجيب كوباية وهحط فيها معلقة صغيرة من العسل، عسل النحل، وكمان نص عصير ليمونة. وبعدين هنصفي المشروب اللي احنا عملناه. وهنقلبه كده. المشروب ده حلو جدا جدا، زي ما قلنا بينظف الرئة وبيوقف السعال في 3 أيام. مفيد جدا وطبيعي وفعال. أتمنى تجربوه. هما نستخدمه نشرب منه كوباية الصبح دافية، وبالليل كوباية دافية، يعني بنشرب منه كوبايتين في اليوم. بيدينا نتيجة حلوة جدا. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة.